نظم الحمل بتخفف الحمل. أهلا وسهلا فيكم مشاهدينا من جديد، وآخر محطاتنا لليوم. يعني دائماً بنتناول الثقافة والأدب والشعر، وبنسلط الضوء على شعراء أردنيين وكتاب أردنيين مبدعين في مجالهم وفي المجال الذي أحبوا أن يكونوا فيه. اليوم ضيفنا شاعر أردني أحب الشعر منذ الصغر، ولكن رافقته هذه المحبة إلى أن تقاعد من مهنته وابتدأ في كتابة الشعر. كان يكتب الشعر ولكن واصل في ما بعد. خلوني أعرفكم بشاعرنا لليوم، نتعرف أكثر ونأخذ أكثر منه ومن بحر الشعر الذي يبدع في كتابته، الشاعر خلف الشوابكة. صباح الخير وأهلا وسهلا. أهلا وسهلا فيك. الله يحييك. أهلا وسهلا، صباح الخير. صباح النور. هلأ بنعرف إحنا أنه كثير في ناس يعني مهتمة بالشعر وبأنواعه وببحوره للشعر، ولكن بيكثر الكتابة بالشعر النبطي، وحضرتك من الأشخاص اللي بكتبوا الشعر النبطي. خلينا نحكي ليش ملت لهذا النوع من الشعر أكثر من الأنواع الثانية. يا ستي، أنا أحب أصبح على جلالة سيدنا الملك عبد الله الثاني، أدام الله في عمره وأبقى فخر واعتزاز الأردنيين. وأنا دائما أقول حنا الأردنيين رؤوسنا دوم مرفوعة، كرمنا وجودنا على الديار موزوعة، الخيانة والنذالة من قلوبنا منزوعة، المرجلة هو الطيب عروقنا مزروعة، الفروسية والشيخة لينا مخلوقة. وأصبح على قناة الأردن اليوم وعلى الكادر اللي يعمل بهذه القناة، وأصبح الست إخلاص العتوم. صباح النور لك، اهلا وسهلا، نورتنا وشرفنا. الله يحييك. نحن بنكون سعيدين لما يكون في هيك شعراء انه بيكتبوا كلام هيك للاردن ولارض الاردن ولا شعب الاردن ولا مليك الاردن. سعيدين فيك. المواضيع اللي حبيت انك تتطرق لها من خلال كتابتك الشعريه، يعني الشعر النبطي، من خلال كتابتك الشعريه سواء الشعر النبطي او كنا نتحدث انك تكتب نثر ايضا، فشو المواضيع اللي بتضمنها شعرك؟ والله هو يعني أنا بدي أحكي لك إن الشعر النبطي يعني هو يسمى قصيد، قصيد شعر عربي، قصيد شعر عربي باللهجة شبه الجزيرة العربية ومنها المملكة العربية السعودية وباقي الدول الخليجية وأيضا اليمن والأردن وسوريا والعراق. موجود الشعر النبطي بهذه الدول ومعروف من زمان عند العرب القدامى الشعر موجود. العرب القدامى. خلينا هيك نبتدئ مع حضرتك بقصيده. في عندي قصيده هي مدح للهاشميين. تفضل. اقول عبد الله يا اروع اسم على كفي كتبته، وشلون محبك وانت قلبي سكنته. عبد الله يا أروع اسم على كفي كتبته، وشلون محبك وانت قلبي سكنته. وكتبته عن حب وزيادة وتقدير بني هاشم، فخر للعرب وهذه حقيقة ما به أي تزوير. ويا مجبرين القلوب يلي كانت مكاسية، يالله يلي جمع السحب ومنزل المطر، طول بعمر عبد الله كثير ما رفرف الطير. طرياك عبد الله عند كل الأجويد، وانت جود ما يرتوي من كل المخاليق، بني هاشم رجال والصناديد فعلهم يسفل الحديد، وحدودنا كلها جنود وصد العدا بالبرود، نارها ما تطفي والعدو موجود، بوجود عبد الله كلمته مثل الطلق بالبرود، دب الخوف بقلوب العدا وانهزم خلف الحدود، طياراتنا بالجو صوته مثل الرعود، تردع العدو لو انه موجود، وجود عبد الله للوطن امن وجنود، جنودنا يوفوا بكل مطلوب، الشعب شامخ بحب الوطن وحنه جنوده نحماه، الحامي هالله يحمي عبد الله والكل يسمع بطرياه، طري الوطن عبد الله ونعم بالله، الله يخلي عبد الله للوطن والله، والله بالكون ما في مثل عبد الله، يشهد الخلق ونعم بالله، يشهد الخلق ونعم بالله، الله يخلي عبد الله للوطن والله. والله المدح ما هو بالساهل، المدح للي يستاهل العبد الله. الله. العبد الله وعبد الله يا عز الربع والقبيلة، اسمك علم يرفرف بكل ديرة، لو دارت الدنيا الوطن دار، وعبد الله يا حامي الديار، ديارنا تحمي الجار والكل منه يغار.
ديارنا تحمي الجار والكل منا يغار. والله فعلا احنا نحمي صح لسانك. الله يحييك. لما يكون الكلام بحب الوطن بكون نابع من القلب. شيء اكيد. مش بس الحب يقتصر على الوطن، ايضا المحبوبه بكون في لها جزء هيك من الشعر، واغلب الشعراء تغنوا بالمراه، وكانت المراه الوطن رمز يرمزوا له بشكل او باخر بالمراه. الغزل شو نصيبه من شعرك؟ الغزل في عندي انا قصيده يعني حكيتها على قناه سيفن ستار، وكنت اشارك قناه سيفن ستار شعراء. في عندي قصيدة وينك. نسمع منها. قصيدة وينك. عفت هذا العمر بعدك، وعفت درب ما يجي لك، وعفت عالم ما تحكمه عيونك، وينك يا فرح يومي وأمسي، يا دفى نبضي وهمسي، كل دقة في خفوقي، كل لحظة فيها شوقي، تحترق بلهفة عيونك، وينك. أنا تعلمت الهوى تحت يمناك، درست معنى العشق حسب اختياري، ما أبغاك تعشقني ولكني أبغيك لضاقة الدنيا تصير دار، وبيك لمني تزعلت وياك، ترضى غروري قبل أجيب اعتذاري، وبيك تدري لو أحاول بفرقاك، إني أحاول قبلها بانتحاري. الله. لو بغيت أصد عنك ما قويت، وإن بغيت على فراقك قلبي خفق، من يقول إني على هجرك نويت؟ من يقول؟ من يقول إني على هجرك نويت؟ قل إني قلبي بحبك ما احترق، وقل إني في محبتك اعتليت، رافع الهامة على حد الشفقة، وقل إني في بحر حبك رصيت، وفوق مجداف الهوى قلبي غرق، وفوق مجداف الهوى قلبي غرق. الله الله صح لسانك. صح بدنك. الله يحييك. الشعر مش عبارة عن أنا إنسان هاوي وبلشت أكتب، هو يعني محصلة خبرة، تجربة، مواقف صارت مع الإنسان، بتصير هيك عملية تراكمية، فبصير في عند الشاعر مخزون كبير من من العواطف والمشاعر والمواقف اللي بتستدعي إنه يكتب عنها. موقف هيك معين صار مع حضرتك وكتبت لأجله، وهذا الموقف ما زال عالق بذاكرتك؟ المصيبة المدام تسمعنا. المدام تسمعنا. مشكلة المدام. لا مشكلة هاي. يعني نسمع هيك موقف صار مع حضرتك وكتبت لأجله. موقف في صديق إلي اسمه ثابت عيسى الطراون. ثابت عيسى الطراون. يعني صديق كان بسلاح الجو وتوفى. أقول سقري غدا والبارحة كان عندي، واليوم ثابت عند الرب مرضي، شفت أنا سقر بعيد من دنا مني، وإنه ثابت حبيب القلب لفى عندي، ثابت طير قلوب من غاب عندي، لا يا ثابت كنت عزيز قريب مني، يلعن والدنيا ما تعرف صويح باللي، وأقول هذا قدر ولازم يصير لي، من يوم سمعت الخبر أحس شيء صار لي، حيلي انهد وحيلي راح مني، قلبي تقطع يوم الخبر كان عندي، هيهات القلب يجمع قبل ما يفرق، لا يا ثابت كسرت الظهر مني، حالي هاليوم وحالي سجني، انت الدمع يا ثابت دمع العين سجن. الله. يعني صح لسانك ومشكور يعني شاعرنا خلف المصالح الشوابكة على هذا الكلام، يعني اسعدتنا باخر استضافاتنا ودائما نحكي ختام مسك، ولكن بدي قبل ما نختم هيك هيك رساله حابه توجهها، هيك كلمه حابه توجهها للناس، لكل المتابعين لخلف المصالح. يا سيدي والله انا احييهم، يعني احييهم، ويعني كثير في اصدقائي لي ومتابعين لي يعني هم يعني بحبون كثير، يعني حتى بترقبوا امتى يا زلمه امتى تطلع على الشاشه، تطلع على التلفزيون، امتى تنزل قصيده جديده. اقول يا جماعه الخير طيب عم اهل شوي شوي. في شاعر صديق لي اسمه فايز الشواك، يعني هاي في له قصيده تعجبك مرتبه،
خلينا نختم مع الناس، نختم بقصيدتك اذا. طبعا بدي اشكرك والله يوفقك يا رب، ومن نجاح لنجاح، ونحن بنكون سعيدين بكل ادبائنا وكتابنا وشعرائنا وبنفتخر فيهم مثل ما بنفتخر بانه اردنيين. شكرا لك، شكرا جزيلا. مشاهدينا بنكون يعني لهون وصلنا لنهايه حلقتنا من 9 الصبح لليوم. انتظرونا غدا بنفس التوقيت ونفس الموعد. دمتم بخير وحب وود، الى اللقاء. القصيده احكيها، تفضل. في قصيدة لصديق إلي، يعني أنا أحكي القصائد اللي إلي وأحكي لأصدقائي بعد. تفضل. في قصيدة الفايز الشوافك، الشاعر فايز الشوافك له يعني كل الاحترام والتقدير. أقول ناح الحمام وقلبي معانه، ناح السقيل الحال يوم ينوحي، وجوح جوح الذيب في كل مصباح، ورافقه بالجوح يوم يجوحي، لقيت جوح الذيب باغي وفراح، وأنا على رفق الحبايب أجوحي، ونوح نوح الطفل عديت لا راح، تلهيها الرضاع لو كان يوحي، وعلي سلب لي بالحشا سلب الأرواح، لنساب جسمي مع جسالي روحي، ومن طاط هدى عده انطاح وفراخ، حمر العرندس زايد بشلوحي، طرد العرندس على المواري الذباح، يا شين خاف الله داوي اجروحي، جرحتني وبضامري 9 جراح، كل جرح لاقطن عبيت روحي.